السلام عليكم حبابي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم مزيانه ان شاء الله. والفيديو ديال اليوم يلقاكم في احسن الاحوال كيف العاده. اليوم فيديو مختلف شوية، فيه شوية ديال الوداع ولحظة الفراق وشحال من حاجه. اليوم غادا نتوادع مع جيراني ومع داري ومع 10 ديال 5 سنين في مدينة كازا. الحمد لله على كل حال، قدر الله ما شاء فعل. يعني كل واحد ربي فين كيكتب ليه رزق، وانا رزقي مقسم، يعني كاين ربي مقسم ليا رزقي في مدينة اخرى، رزقي ورزق وليداتي ورزق راجلي الحمد لله. اليوم غادي نشارك معكم يعني الفيديو ديال الرحيل ديالي، اول فيديو ديال الرحيل ديالي، ومن بعد غادي ن partager معكم علاش يعني سافرنا وشحال من حاجه، يعني شحال من تساؤل غادي يطرحوه عليا سواء في commentaire او لا غطرحوه في نفوسكم. غتبغيو تعرفوا علاش انا خويت كازا وعلاش مشيت وعلاش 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 وعلاش. غادي نشارك معكم هاد المقتطفات من كيفاش جمعت الرحيل وكيفاش مشينا وشحال من حاجة. نتمنى ان الفيديو ينال اعجابكم، وان شاء الله نكون خفيفة على قلوبكم، وان شاء الله المدينة الجديدة اللي غادي نمشي لها ان شاء الله وغتكتشفوها معايا ان شاء الله في الفيديوهات القادمة تنال اعجابكم. حتى هي صراحة مدينة غزاله، نتمنى انني دغيا نولفها ونولف عليها. الصراحة هذيك المدينة كتعجبني بزاف، ولكن مازال ما عندي استعداد انني نسكن ونتعايش مع ناسها ومع ثقافتها ومع شحال من حاجة فيها. من بعد هذا الفيديو ان شاء الله غتعرفوني فين مشيت. غادي نحط لكم فيديو ديال السفر ديالي، وفين مشينا وعلاش مشينا، وكيف ما قلت لكم شحال من تساؤل غطرحوه في بالكم. فغادي نخليكم تكملوا معايا الفيديو كيفاش جمعت حويجاتي وكيفاش جمعت ميعناتي وكيفاش جمعت دويرتي وما خليت فيها حتى شي حاجة، ودعت داري يعني اللي فرشتها على ذوقي، وشحال من حاجة درتها على ذوقي فيها، والحمد لله. يعني الخير فيما اختاره الله كيف ما قلت لكم، وان شاء الله الله يدير لي فيها الخير، والمدينة الجديدة اللي غادا نمشي ليها ان شاء الله تكون فيها الخير عليا وعلى وليداتي وعلى راجلي ان شاء الله. الله يدير لي فيها الخير يا ربي. نخليكم دابا مع الفيديو. نتمنى انكم تخليو لي تعاليق اسفل الفيديو وت partager و الفيديو ديالي باش يوصل لاكبر عدد، باش تكتشفوا معايا اكبر عدد من المشاهدين طبعا، باش تكتشفوا معايا علاش مشيت وعلاش خويت كازا، و تكتشفوا معايا حتى اشنا هو السبب وشحال من حاجة. وما تنسوش ليا الاشتراك في القناة الا كنتم مازال ما مشتركينش، وتفعلوا هذاك الجرس. يعني الجرس هو من بعد ما كتضغطوا على العلامة ديال الاشتراك او لا s'abonner، كيطلع لكم واحد الجرس او لا السرسار، كت cliquer و عليه وكتديروا الكل ولا tout ولا all. يلا نخليكم احبابي تكملوا معايا الفيديو ونتلاقاو من بعد. قبل ما نكمل معكم الفيديو، يعني وانا راني كنجمع في معناتي والدموع في عينيا وشحال من حاجة، يعني وطيح عليا الضيم ومهمومه ومديومه وشحال من حاجة، غادي نشارك معكم هذا الطقم. هذا الطقم تركي 100%، الصراحة شي حاجة زوينة، يعني طقم كامل ديال الاتاي التركي، يعني ولا غير اتاي ديالنا، يعني حنا اتاي ديالنا راه غني عن التعريف، ونقدروا نقدموه في اي طبق من الاطباق، سواء تركي ولا عراقي ولا مصري ولا لبناني ولا اي طبق كيتقدم فيه الشاي المغربي. صراحة زوينين غزالين هاد الطقم هذا. كان جانا هديه وفرحت به بزاف حيت غزال بزاف صراحة. مازال ما حليتوش، مازال ما حسنش ليا الشرف انني نحلو. وبالنسبة لهذا الطقم هذا ديال هذا الكاس الكبير مع الكيسان الصغار ديالو، هذا خديته هديه من اوريفلام، غادي نعرفكم عليها من بعد. انا déjà partagé ت واحد الفيديو قبل على اوريفلام، نتمنى انكم ترجعوا تشوفوه. هذا هديه، كان هديه من ضمن الهدايا اللي كتعطيهم اوريفلام، يعني كيكون من